السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعي قناتي وفي حلقة جديدة من حلقات ممثلين زمان ونجومنا الخالدين. هنتكلم النهاردة عن الفنان الراحل الكوميديان فرحات عمر. الممثل فرحات عمر اسمه محمد فرحات عمر، والشهرة فرحات عمر. حاصل على ليسانس الآداب قسم فلسفة من جامعة القاهرة عام 1954، كما حاز على درجة الماجستير والدكتوراه في الفلسفة. في البداية اشتغل مدرس، ثم انضم إلى فرقة ساعة لقلبك وجسد شخصية الدكتور شديد اللي اشتهر بيها، ثم عمل في مسرحية 30 يوم في السجن، ومن مسرحياته الشهيرة جوزين وفرد. واشترك في حفلات أضواء المدينة، ثم انسحب من الوسط الفني ليعمل في لجنة النشر بهيئة الكتاب، وألف كتاب عن فن المسرح. وفي عام 1968 عمل لعدة سنوات في الإذاعة الإيطالية، وعاد ليمثل في مسلسلات تلفزيونية منها زينب العرش وأوراق الورد وأصل الحكاية. الفنان فرحات عمر من أعماله في عام 1958 شارك في فيلم إسماعيل ياسين في مستشفى المجانين، وفي عام 1958 أيضا شارك في فيلم إسماعيل ياسين للبيع. أما في عام 1959 فكان في فيلم عريس مراتي وفيلم عودة الحياة. أما في عام 1962 فكان مشارك في فيلم حيرة وشباب، وفي 1963 شارك في فيلم المجانين في نعيم وفيلم عروس النيل. وله أيضا من الأعمال الفنان فرحات عمر سنة 1996 شارك في فوازير رمضان مع حنان شوقي ووائل نور، وفوازير غلطة في صورة، وفوازير عملت الواجب من إخراج سعد فودة. الفنان فرحات عمر اسمه محمد فرحات عمر، واسم الشهرة فرحات عمر أو الدكتور شديد. الفنان فرحات عمر كان تاريخ ميلاده 12 أغسطس عام 1931، وتوفي في 12 يوليو عام 1997 عن عمر 66 عام. يا عيني ما أبدعك ما أروعك. كنا نتحدث عن الممثل الكوميديان الراحل فرحات عمر الدكتور شديد. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.